البنات، مرحبا بكم فيديو جديد. واليوم انا عاودت وليت لكم باش نديرو 5 مقشرات طبيعيه اللي نقدروا نستعملوهم كل سمانه ولا 2 خطرات في السمانه، والمكونات ديالهم نلقاهم في اي مطبخ عندنا، يعني دي زانغريديون اللي متوفرين كاع يتيك وفي متناول كاع الجميع، كما السكر، القهوه والشوفان ونواه كوكو. دونك واش راني حندير لكم اليوم؟ راح نديرو 5 كوماجات 5 مقشرات طبيعيه. الماجي ان شاء الله والفيديو الماجي ان شاء الله نديرو 5 ماسكات طبيعيه تانيك بمواد طبيعيه اللي نلقاوهم في الكوزينه، يعني نديرو لا سويت تاع الفيديو تاع اليوم. دونك قبل ما نبداو في هذا الفيديو ما تنساوش البنات الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس باش غير نحط لكم فيديو جديده يلحق لكم الاشعار ولا لا نوتيفيكاسيون، وتانيك لايك باش تدعموني. ويلا نبداو في تحضير المقشرات الطبيعيه ديالنا البنات. حبيت برك نفهم واش معناتها كوماج والواش مليح ووقتها نستعملوه، باسكو كاين بنات اللي ما يعرفوش ولا مازال ما بداو يستعملوا هاد النوعيه ولا هاد الروتين، يدخلوه في الروتين اليومي ديالهم ولا في الروتين العنايه بالبشره ديالهم. الوغ سي بور سا درت ديجا هاد لا فيديو. كاين بزاف بنات اللي قالوا لي ورينا كيفاش نديروا الكوماج، واش نستعملوه واش مليح. الوغ الكوماج ولا المقشر الطبيعي عندنا اللي نقدروا نديروه في الدار اللي كما حنشوفوه دوكا، وثانيك اللي يتباع برا. المقشر الهدف ديالو ولا خدمته وشنو؟ من حبيبات ولا من ديغران، يعني مواد تكون حرشه. هذيك الحروشيه هي اللي تساعدنا باش تنحي الجلد الميت اللي يكون في البشره تاعنا، في وجهنا ولا في الجسم ديالنا. الوغ الحاجه الاولى اللي لازم نقولها لكم البنات، جامي نديروا كوماج في النهار هكذا ولا نخرجوا به للشميسه ونخرجوا به برا. الكوماج دائما يتندر العشيه وين ما يكونش الكونتاكت، ما يكونش الاحتكاك يعني بينك وبين الشميسه، لان باسكو لو كان ديريه وتخرجي للشميسه ولا تخرجي به برا خطا، ماشي مليح كاع، حيهرد لك البشره ديالك. وليو انت تسقميها راكي حتكحليها ويولوا عندك ليطاش ويولوا بزاف حاجات في البشره ديالك. دونك ايفيتي ديريه الصباح، دائما الكوماج ديالك ديريه العشيه كي يطيح، ماشي كي يطيح الظلمه، العشيه كي تكوني في الدار ولا كي ما يكونش الكونتاكت بينك وبين الشميسه. الكوماج ما تستعمليهش كل يوم، امبوسيبل، باسكو البشره تاعك تهرديها الكوماج 2 خطرات 3 في الاسبوع ماكسيموم. انايا كنت نديرو في الصيف 3 خطرات ولا 2، مي دوكا في الشتاء 2 خطرات من المستحسن. واش مليح الكوماج؟ كما قلنا ينحي التكتلات وينحي لنا الجلد الميت اللي كاين في البشره ديالنا، يعني هو يساعدك بزاف في الاشراقه ديالك. في الاشراقه يعني كي نقولوا الاشراقه وجهك يبان ضاوي. دائما نقولوا الماسك مي الماسك بلا الكوماج مش حدير لك خدمه مليحه. يساعدنا باش نتفاداو الرؤوس البيضاء، الرؤوس السوداء، البتور، وثانيك الشوائب. يعني كي نكونوا نديروا في الكوماج ديالنا هذاك الحب الرقيق اللي يكون داير الراس فيه شغل جلده بيضه ولا واحد الحاجه هكا بيضه، كي ديري مع الكوماج مع اللي تكوني تحكي. ودائما الكوماج كي نحكو نديرو بحركه دائريه هكا دوك كيما راني حنوري لكم، يساعدك باش هادوك الحبوب يتنحاو. ديجا القشره هذيك تتنحى لك، ومع الوقت هذوك الحبوب ينقصوا لك، ماشي يتنحاو لك، ينقصوا لك. يعني كي نتبعوا الخدمه، يعني كي نديروا كريم غاطونت ونديروا الماسك والى اخره. المقشر تانيك اسمه مقشر علاش؟ ينحي لنا، يقشر لنا ولا ينحي لنا هذوك القشور اللي دائما يكونوا لهنا في هذه الجهه ولا هذه الجهه ولا هنايا ولا هنا. سورتو البنات اللي عندهم البشره ديالهم جافه يعانوا بزاف من هذا المشكل. مي كي تداومي على المقشر والماسك ديالك هادوك القشور راكي حتلقايهم باللي بداو يروحوا لك مع عدد الاستعمالات ولا مع الوقت اللي راكي تستعملي فيه هذا المقشر ديالك والماسك. حاجه واحده اخرى ثاني البنات من المقشر بزاف، باسكو لو كان نقشروا اشاك فوا نقعدوا هكذا نحكوا ولا هكا رانا حنهردوا لابو ديالنا. ماشي تقولي ندير 3 خطرات ولا 4 الكوماج باش لابو تاعي تصفى، نو، هكاك راكي تهردي في البشره ديالك. دونك لازم نحترموا القوانين تاع الكوماج، سورتو الكوماج الطبيعي، باسكو المواد الطبيعيه كيما السكر حرج، كيما هذاك الملح الخاشن، كيما القهوه، دونك 2 خطرات فقط لا غير. وكي نكملوا تانيك وكي نكملوا نديروا المقشر ديالنا البنات، كاين اللي يديروه ما يحبوش يديروا ماسك. لازم نغلقوا المسامات ديالنا، سورتو اذا درناه في الدوش ولا في الحمام المسامات تاعنا راهم محلولين.
كي نكملوا الكوماج ديالنا سواء نديروا الماسك ومن بعد نديروا الكريمه المرطبه ولا نغلقوا المسامات تاعنا باش تونر ولا ما يكون بارد ولا لا كلاص ولا ما ورد يكون بارد. لازم دائما حاجه بارده باش نغلقوا بها المسامات ديالنا، ما لازمش نخلوها مفتوحه باسكو لو كان نخلوهم مفتوحين كلي ما درناش كوماج هذيك الغبره تعاود تولي يعاود ينوضوا لك الرؤوس البيضاء والسوداء وكلي ما درنا والو. دونك هادو هما البنات الحاجات اللي لازم تكونوا على بالكم بها قبل ما تستعملوا مقشر ولا ماسك. ويلا نبداو في التحضيرات تاع لي كوماج ديالنا وان شاء الله يعجبوكم. الكوماج الاولاني ولا المقشر الاولاني اللي عندنا واللي يناسب كاع انواع البشره اللي هو القهوه وزيت الزيتون. نحكموا القهوه هكذا قسمه نديرو في وجهنا. تقدروا ثاني ديروا كميه كبيره باش تشد لكم 15 يوم 20 يوم شهر. ونحكموا زيت الزيتون باسكو زيت الزيتون يوالم كاع انواع البشره. هكا ونبدا نحرك هاد الكوماج. تقدر ديروا لي عندها البشره الدهنيه والبشره الجافه والبشره العاديه والحساسه. فوالا هكذا ونبداو هكذا حتى يولي الشكل ديالو هكذا. ومن بعد نديروه كاع في وجهنا بحركات دائريه. المقشر الثاني اللي هو السكر والقارص والليمون اللي يوالم اللي عندها البشره الدهنيه. اللي عندها البشره الدهنيه وحساسه ما ننصحكش بالقارص باسكو يحرقك. دونك نديرو السكر هكذا ونزيدو نعصروا له القارص ونحركو. حتى يولي عندنا هذا الخليط هكذا. نخلطوه حتى يولي عندنا هذا الخليط هكذا ونحكو. نقدروا ثاني نزيدوا له زيت جوز الهند بصح نديروه في الشفاه ديالنا كمقشر للشفاه ماشي للوجه باسكو البشره الدهنيه ما يساعدهاش زيت جوز الهند في وجهها. المقشر الثالث اللي هو القهوه والسكر وزيت اللوز. هذا مليح اللي عندها البشره الجافه. هكذا نحكم زيت اللوز ندير هنايا نخلط. زيت اللوز لابنا بلي يرطب بزاف ويغذي البشره الجافه هكذا. وكاين اللي تحب تعوض الزيت بالعسل اللي تقدر العسل الحره سينو العسيله. مي انا نحب ندير زيوت خير هكذا. نقدروا ثاني نستعملوه للجسم كمقشر بيان سور. هكذا ونستعملوه. كما رانا نشوفوا الفريك وزيت السمسم. الفريك كما لا بان المكونات ديالو القمح والقمح بزاف يغذي ويعطي النشاط والاشراقه للبشره. ديجا كاين زيت ذره القمح نورمالمون اسمه هكذا وزيت السمسم كما راكم تشوفوا هدايا ما عنديش بزاف منين شريتوه اني نستعمل فيه. زيت السمسم مليح اللي عندها البشره الجافه البنات ندير له هكذا كما تشوفوا وهو غني بالاحماض الدهنيه. زيت السمسم الاحماض الدهنيه هي اللي تساعد باش تنشط الدوره الدمويه. فوالا هكذا ونخلطو. هذا القماش بزاف هايل يقشر لكم مليح. انا ما كنتش نعرفه حتى ونصحتني به ما كوزين.
المقشر الخامس عندنا السكر هنا عادي، وعندنا لهنا الملح الخشن. هذا الملح الخشن يجي دي بلوك يجوا هكا كبار شيتهم عند العشاب، ومن بعد نتيا تدرسيه ولا ترحيه كيما حبيتي. دونك نخلط الملح الخشن مع السكر هكذا، وما تخافوش هو جاي خشين واسمه الملح الخشن. ها كيما راكم تشوفوا، يعني كي تخلطوا له الزيت ولا القارص ما راش حيذوب لكم هذاك الملح. نديروا هكذا ونخلطوا. اللي عندها البشره الدهنيه تخلط زيت الزيتون والقارص، واللي عندها البشره الجافه تخلط زيت زيتون ولا زيت اللوز ولا للزوج. انا راني حندير زيت اللوز ونزيد زيت زيتون فوالا، ونخلطهم كاع. وهاو زيت زيتون ونخلط. فوالا البنات لحقنا لافان تاع هذا الفيديو، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. القماجات ولا المقشرات الطبيعيه اللي درناهم كيف كيف ان شاء الله ديروهم تجربوهم وتقولوا لي اذا ما فين نديروا هذا النوع من المقشرات، قولوا لي تحت في التعليقات، ونبقى نقول لكم تهلاو بزاف في وقتكم. الى بروشين.